خي العماني، صباح النور، كيف حالك؟ الحمد لله. اليوم المقابلة مع المغرب اليوم، شوف داكشي بلا ما بقاو تزيدوا في حقا، انتم قادرين تربحوا المنتخب المغربي. ها راكم لاعبين مع ربيع العالم، واخا ما يكونش الفريق الاول ولكن راه نفس الطريقه، نفس اللعب. وجدوا راسكم. دابا المشكلة اللي عندنا حنايا ما عندناش مع عمان، عمان كيخبيز. المهم عندنا المشكلة مع داك كيروش. واش دابا هاد كيروش باقي ما لقاش شي واحد اللي يحدهم ليه؟ دابا رابع مرة غنتلاقاو معاه. المرة الاولى كاس افريقيا ديال 2002 في مالي، كان شاد جنوب افريقيا وكنا لعبنا معاه، كنا خاسرين معاه ب1-3. المرة الثانية كاس العالم 2018 في روسيا، لعبنا معاه ضد ايران وتقولبنا بداك راس طارو ديال بوحدوز. والمرة الثالثة كاس افريقيا 2002 الكاميرون، لعبنا معاه مع مصر وخسرنا عاوتاني ب2-1. واش دابا باقي ما لقيتيش اللي يحدهم لك؟ هذا هو المشكل. شوف، اوجدوا راسكم، سكيتيوي عارفه غيجيبها. شوف كيروش راه قفرتيها.